Salut à tous, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salut à toutes, salut mes chers, j'espère que vous êtes en forme. À mon côté, tout va bien, alhamdoulilah. Premier mot, merci de me rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous donner une correction pour un examen régional de premier baccalauréat. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي يكون خاص بالتلاميذ ديال الاولى بكالوريا في ماده اللغه الفرنسيه، وان شاء الله تعالى غادي نخصو هاد التصحيح في اكثر من فيديو. دونك هاد الفيديو الاول غادي نقراو فيه النص اللي غادي يكون عندنا ديال الامتحان، وغادي نحاولوا نحطوا لي فوكابولير. دونك سي بلاي حاولوا تجيب واحد الورقه والسيلو باش اننا ناخدو لي فوكابولير اللي هما بلو ديفيسيل. دونك هاد الجهوي هذا كان في سنه 2014 ديال الاكاديميه الجهويه ديال جهه طنجة تطوان. دونك ونبداو نقراو التكست على بركه الله. دائما كنصيحه اوليه، نهار الامتحان حنا غاديين وانا كنعطيكم دي كونساي اللي نهار الامتحان بغيتكم تستغلوهم 100%. دونك اول نصيحه، قرا النص بالتأني وعرفوا شمن غومون كينتمي داك النص. هذه اول حاجه، نعرفوا الرومون اللي بين يدينا ليكستري مش من رومون. دونك نبداو على بركه الله ونشوفوا لي فوكابولير. puisque le jour ne paraît pas encore. puisque بما ان لو جور يعني النهار، لو جور هو اليوم ولكن هنا الكونتكست ديالها هو النهار. ne paraît pas encore لم يظهر بعد. le verbe paraît c'est un verbe، c'est le verbe paraître conjugué à l'imparfait. يعني هو le verbe paraître يظهر، بما أن النهار مازال ما ظهرش لم يظهر بعد. que faire de la nuit، شنو غادي ندير في الليل؟ que faire de la nuit. il هنا طرح واحد التساؤل وقال شنو نقدر ندير بالليل. il m'est venu une idée، جاتني واحد الفكرة أو لا خطرت على بالي فكرة. je me suis levé، نت من بلاصتي et j'ai promené ma lampe. le verbe promener هو الفعل نزهها. شنو دار هنا؟ j'ai promené ma lampe هي انني هزيت لامبا ديالي ودربت بها دويره، نزهتها. فين؟ sur les 4 murs de ma cellule. فين درب بها دويره؟ كان الظلام، كان الليل، مازال ما طلعش النهار، هز اللامبا ديالو، هز داك القنديل ديال اللي كيضويلو ومشى كينزهو. قال لك سيدي فين؟ في لي 4 ميغ. لي 4 ميغ هما الحيطان بربعه بهم. ان ميغ هو حائط يعني جدار. دو ما سيلول، كيسكو سا فو دير لا سيلول؟ لا سيلول هي الزنزانه. وهذا اول فوكابولير كيدلينا بان ليكستري اللي عندنا راه ديال لو ديرني جور دان كونداني دو فيكتور هوغو. هاد لي 4 ميغ مالهم؟ il، دونك هاد il على من كترجع لنا على لي 4 ميغ. ils sont couverts de quoi؟ d'écriture, de dessins, de figures bizarres, de noms qui se mêlent et s'effacent les uns les autres. donc واخا ils sont couverts، قال لك سيدي مغطين. شكون هما هادوك الحيطان بربعه؟ ils sont couverts مغطين باش؟ d'écriture بكتابات، هالحاجه الاولى. de dessins رسومات، de figures bizarres يعني اوجه اللي غريبه. de noms اسماء qui se mêlent et s'efface. سمال سي كتختلط كتختلط بيناتها وحده كتمسح الاخرى. et s'efface les uns les autres، وحده كتختلط بيناتها وحده كتمسح الاخرى. s'efface هي كيمسح. il semble يبدو que chaque condamné، يعني قال لك يبدو semble c'est le verbe sembler هي يبدو c'est un verbe d'état. chaque condamné est voulu laisser trace، على ما يبدو بان كل محكوم عليه بالاعدام كان باغي يخلي واحد لاطراس ديالو، واحد الاماره، واحد الاماره ديالو الخاصه به. يعني اي سجين كان كيدوز من داك الزنزانه كان كيرسم شي حاجه خاصه به. ici du moins هنا على الاقل، يعني اي كونداني راه داز راه غادي يمشي من داك لاسيلول اللي يمشي ديريكت للموت. المهم بعدا في داك البلاصه يخلي واحد الاماره خاصه به. سي دو كريون هو قلم. de la craie
يعني طباشير. du charbon الفحم. des lettres noires يعني حروف سوداء. blanche بيضاء. grise يعني في اللون غري. هنا راه عندنا واحد لينيميراسيون، واحد الفيغور دو ستيل اللي هو انيميراسيون. souvent يعني غالبا، هادو انت راه كتنطق لان هاد souvent c'est un adverbe. de profonde entaille dans la pierre. souvent غالبا profonde entaille هي محفورة، يعني كانت محفورة بعمق. فين؟ profonde entaille dans la pierre. la pierre هنا هو الحجر. يعني قال لك هادوك الكلمات ولا هادوك لي لاتر ولا هادوك لي زيكريتور ولا هادوك لي ديسان كانوا محفورين بعمق. فين؟ في الحجر اللي كاين في لي مور ديال لا سيلول. ça et là des caractères غوية. هذا هنا ça هذا et là هنا وهناك. des caractères يعني كاينين اشياء اللي هما غوية. كيسكو ça veut dire غوية؟ هي مصدية، يعني كتبان بحال اللي مصدية، بحال اللي مكتوبة قديمة داك الحاجة اللي مكتوبة. qu'on dirait يمكن القول écrit avec du sang، يمكننا نقولوا بأنها مكتوبة من الدم. certes هي بالتأكيد. si j'avais l'esprit si إذا c'est un conjonction. si c'est un conjonction de coordination qui exprime la condition. si j'avais إلا كان عندي l'esprit الذهن ديالي، لو أن كان عندي الذهن ديالي j'avais l'esprit plus libre. لو كان الذهن ديالو أكثر حرية، يعني دابا في داك الوقيته هو هذاك راه الدين ديالو راه ما كانش حر، لانه لو ديرني جور لو كونداني كان كيعاود لنا بان الفكره اللي كانت عنده هي الفكره ديال كونداني امور. دونك ليسبري ديالو ما كانش ليبر، كان كابتيف. وهادشي علاش قالنا في البروميي شابيتر بان لو بريزونيي ولا لو جون بريزونيي كان كابتيف ولا دوبلومون كابتيف، يعني كان مسجون من جسديا فيزيكمون، وكان مسجون حتى مورالمون، لانه كانت سجنه واحد الفكره اللي هي الفكره ديال الموت. قال لك سيدي دابا لو ان كان عنده ليسبري ديالو بلي ليبر، يعني الذهن ديالو اكثر حريه، جو prendrais كنت نقدر intérêt à ce livre étrange qui se développe page à page à mes yeux. قال لك سيدي كان يقدر ياخذ الاهميه الاهميه لهذا الكتاب étrange qui se développe اللي كان كيتطور باج باج، صفحه بصفحه. هو في داك الوقيته اللي كان كيشوف داك لي زيكريتور وداك لي ديسان وداك لي فيغور وداك لي نون. قال لك سيدي بانه كل حد هو كيشوف وكيتكون له واحد الكتاب كيتطور له صفحه من بعد صفحه اميزيو في العينين ديالو سور شاك بيير دو سو كاشو، في كل حجره من هاد الزنزانه. الكاشو هي الزنزانه. j'aimerais à recomposer un tout de ces fragments de pensée. j'aimerais هنا استعملنا الكونديسيونيل، يعني الكونديسيونيل بريزون سي ان سوي، كان كيتمنى à recomposer انه يشكل لنا un tout de ces fragments. يعني qu'est-ce que ça veut dire fragment؟ نبذة. نكتبها لكم هنا fragment، je m'excuse، هي نبذة دو بونسي، نبذة الافكار. داك النبذة الافكار اللي كانوا كيديروا له في دماغه كان ما يكرهش انه يشكلهم épars sur la dalle، كي كانوا épars sur la dalle. épars هي مبعثرة sur la dalle. لا دال هي الضالة، نورمالمون كنقولوا حنا بالدارجة المغربية هي الضالة. à retrouver chaque homme sous chaque nom، من اجل استيعاد كل رجل sous chaque nom، بكل واحد بالاسم ديالو. à rendre le sens et la vie à ces inscriptions mutilées. à rendre هي إعادة le sens المعنى والحياة لمن à ces inscriptions mutilées. لهاد les inscriptions هما داك التسجيلات ولا داك الناس داك الحشي اللي مكتوب تما، دوك سو سون دي انسكريبسيون ميتيلي. ميتيلي هي مبثوره، عقل عليها، مبثوره. ميتيلي هي مبثوره. اسي فراز ديمومبري، لهاد الجمل اللي هما
démembré. Démembré هي ممزقة. أسيمو ترونكي. أسيمو ترونكي. ترونكي هي مقطوعة. قال لك سيدي لهاد لي زانسكريبسيون اللي هما ميتيلي المبثورة لهاد لي فراز اللي الجمل اللي هما ممزقة ولهاد الكلمات اللي هما مقطوعة. كور كي دايرين مقطوعة. كور سون تيت يعني جسد بدون رأس. كوم سو كي لي زون écrit كالذين كتبوها. يعني هنا عندنا واحد عندنا واحد لا comparaison avec un outil comparatif اللي هو كوم. قال لك سيدي عندهم الراس ديالهم بحالاش كور سون تيت راس جسد بدون راس بحال من بحال داك الناس اللي كتبوها لان اصلا داك الناس اللي كتبوها سو سون دي كونداني امور محكوم عليهم بالاعدام. ندوز نكمل مازال نص الدراري ما كملناهش. à la hauteur de mon chevet. à la hauteur هي من الفوق de mon chevet. لو chevet هنا كيقصد به السرير ديالو لو لي ديالو البلاصه اللي كان جالس فيها. il y a deux corps enflammés. كان هناك جوج ديال القلوبه مشتعلين enflammés percés d'une flèche. percés d'une flèche يعني مثلا كنشوف جوج قلوبه مثلا بحال هكا غادي نجي عندك غادي نكتب لك واحد القلب هنايا وغادي نجي وغادي نحشي واحد السهم هنايا percé en flèche. percé d'une flèche et au-dessus amour pour la vie. amour pour la vie. من تحتهم شنو كاين amour pour la vie. مكتوب هذه الجمله ديال amour pour la vie يعني حب مدى الحياه. pour la vie يعني الحياه كامله. لو malheureux يعني المسكين يعني البائس ولا التعيس. ne prenez pas un long engagement. l'engagement هو الارتباط يعني بقى فيه. قال لك سيدي هذا المسكين هذا كان باغي يعيش حياته ديما ولكن مسكين ne prenez pas un long engagement ما خداش واحد الارتباط مع الحياه كبير لانه كان كونداني امور. باش كيزيد يحسسنا بان لا كونداناسيون راه واحد لو في لي انيما يعني واحد العمل اللي لا انساني. كيعطينا دي زارغيومون اللي هما انديريكت. اكوتي ومن جهه اخرى يعني قريبه ليه اون اسبيس دو شابو. اسبيس هو واحد النوع. اسبيس هي لو كونتكست ديالها هو نوع. دو شابو ا 3 كورن. كان واحد الشابو واحد القبعه ا 3 كورن. ا 3 كورن هي ثلاثه ديال الزوايا يعني شابو فيها ثلاثه الزوايا. يعني مثلا كاين واحد الشابو اللي هي دائريه ولكن هاد الشابو هادي مثلثه avec une petite figure grossièrement dessinée. معها واحد لا بوتيت فيغور واحد الوجه صغيور grossièrement dessiné au-dessus يعني قال لك grossièrement تقريبا. هاد grossièrement هي تقريبا ديسيني كان مرسوم من التحت ديالها. اسيمو vive l'empereur 1824. vive l'empereur. l'empereur هو الامبراطور. عاش الامبراطور. هادشي اللي كان مكتوب فيها تماكن. encore des cœurs enflammés وكذلك قلوب مشتعلة. avec cette inscription مع هاد l'inscription هادي. caractéristique dans une prison. caractéristique هما المميزات فين في واحد السجن. j'aime et j'adore Mathieu Danvin. دابا شنو كيقول لنا كيكتب لنا غير داك كيدقق لنا في داك الكتابات اللي مكتوبه. كل كتابه كيكتبها لنا. شي واحد سيدي كاتب j'aime et j'adore Mathieu Danvin كيبغي وكيعشق واحد السيد سميتو ماتيو دونفان. وهاد جاك راه عندنا عليه التفسير هنايا هو اكزيكوتي بور كريم دو مورت هو كان معدم. sur le mur opposé وفي الحائط المقابل only somo كنقراو هاد الكلمه ودرنا لنا دو بوين ديكسبليكاسيون باش كيعبرنا على الكلمه. بابا فوان. بابا فوان كيسكو سا فو دير بابا فوان. قال لك سيدي بابا فون هو واحد السميه ضمن التسميه ويقولنا لو بي يعني هاد البي مكتوبه ماجوسكول. هاد البي هادي مكتوبه ماجوسكول. اي برودي. برودي هي مطروزه صافي مطروزه اولا مزركشه. دارابيسك اي انجوليفي افيك سوان. كنقول لك يعني هاد بي هادي اللي هضرنا عليها فيها هاد ارابيسك بحال اللي كنقول لك داك النقوش العربيه. لي زارابيسك هما النقوش العربيه يعني داك بي مهلين فيها راسمينها مزيان. اي انجوليفي. انجوليفي. انجوليفي هي مرسومه. عقلوا عليها. انجوليفي هي مرسومه افيك سوان
بعناية. هاد افيك سوان هادي هي بعناية، يعني داك بي اللي هي ماجيسكول راسمها بعناية ومهلي فيها. ان كوبلي شنو اخر لقى في لي 4 مور؟ ان كوبلي دون شانسون اوبسين. ان كوبلي هي واحد المقطوعة ديال واحد الاغنية مالها اوبسين. اوبسين هي رديئة، يعني فيها مخلة للاخلاق، يعني خارجة لا اخلاقية. ان بوني دو ليبرتي سكولتي، يعني ان بوني دو ليبرتي ديال الحرية. سكولتي كيسكو سافو دير سكولتي؟ هو منقوش assez profondément dans la pierre. منقوش profondément يعني بعمق لا بأس به dans la pierre. بعمق لا بأس به dans la pierre. la pierre كيف ما سبق لي ذكرت فهو الحجر. avec ceci dessous بوغي، هادشي اللي مكتوب لا ريبوبليك بوغي هي واحد لا ريبوبليك، واحد الجمهوريه. سيتي ان دي 4 سوزوفيسيي، سيتي كان هذا بوغي، سيتي ان دو 4 سوزوفيسيي. كان هناك واحد لي 4 سوزوفيسيي واحد رتبه عسكريه دو لا روشيل هي واحد المنطقه سميتها لا روشيل. pauvre jeune homme، الرجل المسكين الشاب. que leur prétendue nécessité politique sont hideuses. ركزوا معايا s'il vous plaît، غادي نشرح كلمة بكلمة ونعطيك المعنى. prétendue هي المزعومة، nécessité الضرورية، politique هي السياسية. يعني قال لك داك السياسة الضرورية المزعومة اللي كانوا كيزعموا sont hideuses. qu'est-ce que ça veut dire hideuse؟ هي قبيحة ومقرفة بحال هكا، مقرفة. pour une idée من أجل فكرة، pour une rêverie من أجل واحد الحلم ديال اليقظة، pour une abstraction. qu'est-ce que ça veut dire abstraction؟ هي واحد الفكرة غامضة. donc c'est une idée mystérieuse. cette horrible réalité، هاد الحقيقة المرعبة أو لا المفزعة. شكون هي الحقيقة المرعبة ولا المفزعة دي بالنسبة ليه؟ qu'on appelle la guillotine. la guillotine هي المقصالة، وهي الأداة اللي غادي يتم بها الحكم ولا عملية ديال l'exécution باش أنه غادي يعدموه. et moi qui me plaignais، وأنا شكون اللي غادي يشكي لي؟ plaigner c'est le verbe plaindre اللي هو يشكو. moi أنا. ميزيرابل هو بئيس. qui est commis الذي ارتكب un véritable crime، ارتكب واحد الجريمة véritable حقيقية. qui est versé du sang اللي كانت كيرسل فيها الدم ولا كان فيها اصلا الدم. هنا كنعرفوا بانه ارتكب واحد الجريمة ديال القتل، ولكن ما كيقولناش بطريقة مباشرة، مي حنا كنستنتجوها. دونك ساليت النص، فهمت كل حاجه. الا ما فهمتيش ولي عاود وسيل فو بلي عاود بالفوكابولير. ندوز نجاوب على كيلكو كيسيون في هذا الفيديو باش نخليو لي كيسيون الاخرين لا فيديو الجايه ان شاء الله تعالى. ندوز لا كيسيون. دونك سيل فو بلي كاين دي كيسيون اللي هما ساهلين. قال لك اسيدي ايتود دو تكست 10 بوين. عندنا 10 النقاط الدراري هنايا، 10 النقاط ساهلين، وعندنا 10 النقاط في البرودكسيون ايكريت. غادي نبداو في المعقول. La première question عندي فيها A و B و C و D. نشوف la première question اللي هي A. De quelle œuvre le texte est-il extrait؟ شنو هي الرواية اللي هازين منها هاد النص؟ دونك شنو هي الرواية الدراري؟ Le dernier jour d'un condamné، وغادي نكتبها على هاد الشكل هذا. Le dernier jour d'un condamné. سي بون. هادي عليها 0.25 نقطة. علاش؟ ركز معايا، انا دائما عندي هنا 0.25 في 4، هذا 0.25 وكاملة عليها نقيطة وحدة. à quel genre littéraire appartient-elle؟ قال لك اسيدي من نوع ادبي كتنتمي ليه هاد سميتو. دونك سي ان رومان à thèse. c'est un roman à thèse. un roman
ان رومان اتيز يعني رومون اللي كيدافع فيها على واحد النظريه اللي هي لابوليغ دو لا كونداناسيون ا مور. كي اون اي لوتور؟ شكون هو الكاتب اللي كتب لنا لو ديرني جور دان كونداني؟ كاملين كنعرفوه بانه هو فيكتور هوغو. دونك سي فو بلي غير واحد الملاحظات فاش نجي نكتب السميات دائما فيكتور غنكتب في ماجيسكول، ومن الافضل هوغو نكتبها كامله ماجيسكول باسكو سي لو نون فيكتور هوغو. او لا ما بغيتش نكتب بحال هكا، نكتبها بحال هكا هوغو، نكتب هوغو بحال هكا ماشي مشكل. المهم غير الحرف الاول يكون ماجيسكول، سوا هادي بجوج بهم صحاحين. سيتي ان رومان دو ميم اوتور. قال لك سيدي اعطيني واحد الروايه وحده اخرى لنفس الكاتب. انت دائما سوا لو ديرني جور دان كونداني، سوا احمد الصفراوي، سوا جون انوي، سوا فيكتور هوغو، خصك تكون عارف له واحد 3 ولا 4 ديال الروايات ولا ديال الكتوبه اللي كتبهم من غير هادوك اللي عندك في المقرر. دابا هما مثلا قالوا لي مثلا لا فيكتور هوغو، شنو غندير انا؟ نكتب لي ميزيغابل اللي نكون حافظ واحد 3. مثلا غادي نكتب انا لي ميزيغابل اللي هما البؤساء، ولي ميزيغابل راه كاملين كنعرفوهم لي ميزيغابل. سي بون. ندوز للسؤال رقم 2، وهنا عندي انقطاع هنايا. شنو قال لي في السؤال رقم 2؟ جوج عندي فيه ا وعندي فيه بي، عندي فيه ا وعندي فيه بي. اذا كيف ما قلت بان السؤال رقم 2 عندي فيه ا وعندي فيه بي. شنو كيقول لي في السؤال؟ بور سيتويي، وغادي يكون اخر سؤال في هذا الفيديو هذا باش نكملو في الفيديو المقبل ان شاء الله. بور سيتويي لو تكست دون لوفر ريبوندي ا سي كيسيون. هنا السؤال الثاني دائما الدراري في الامتحانات الجهويه كاملين كيكون متعلق بلا سيتوياسيون دو باساج. كيسكو سا فو دير لا سيتوياسيون دو باساج؟ اللي هي تاطير النص. انا راني داير واحد لا فيديو في لاشين ديالنا على لا سيتوياسيون دو باساج وكيفاش كدير تحت، غادي نخلي لك اللين ديالها في لا ديسكريبسيون، دخل وشوف داك الفيديو راه مهم بزاف كيشرح لك لا سيتوياسيون دو باساج كيفاش كدير تحت. دونك هنا عطينا لو تيب الرابع اللي كنا شفنا في داك الفيديو، عطينا نجاوبوا على لا سيتوياسيون دو باساج من خلال دي كيسيون. دونك باش ندير تاطير النص خصني نجاوب على هاد الاسئله. Quel est le nom de la présent où se trouve le narrateur؟ لو نون دو لا بريزون راه ما كاينش الدراري في النص، ولكن بالفهمه ديالك انت راه خصك تكون عارف بانه داز 3 ديال البلايص، داز في بيساتر وداز في لا كونسيرجوري باش غادي يمشيو يديوه لا بلاص دو غريف فين غادي يتم ليكزيكسيون ولا لوبيراسيون ديال ليكزيكسيون يعني الاعدام ديالو. دونك في هاد اللحظه هادي راه كان مازال في بيساتر. دونك شنو غتكتب لهم نتايا؟ غتكتب لهم تو سامبلومون غادي تجي لهنا وغتكتب لهم بيساتر. غير هي الدراري سيل فو بلاي الا كتبتي بيساتر، الا كتبتي بيساتر و بي مينيسكول راه غلطه، لان بيساتر سي ان نو بروبر. الا كتبتيه مينيسكول راه تحسب شي مصح اللي هو معكس راه غادي يزبرك في النقطه. دائما هنايا عندي في السؤال الثاني 0.5 مضروبه بجوج، يعني كل سؤال عليه نص نقطه. نمشيو للسؤال الثاني. دائما هاد الاسئله هادو كيكونوا معلقين بالفهمه ديالك ديال النص بداك الشيء اللي داز. دونك واخا كاتيل décidé d'écrire dans l'attente de son exécution. قال لك سيدي شنو قرر يكتب؟ شنو قرر يكتب في انتظار ليكزيكسيون الاعدام ديالو؟ شنو قرر يكتب الدراري؟ حنا كنعرفوا بانه راه جلس في واحد الوقيته وبغى يكتب اليوميات ديالو. دونك شنو غادي نقول؟ بانه قرر يكتب le journal, son journal intime, ou le journal de ses souffrances. Donc غادي نقول son journal intime يعني اليوميات ديالو. او بيان هاد السؤال هذا راه صحيح، او لا نكتب لهم باغ اكزومبل اليوميات ديال المعاناه ديالو، يعني هو اصلا بغى يعيشنا داك المعاناه باش اننا يعز علينا باش الناس اللي غادي يجيو موراه ما يحكموش على الناس الاخرين بالاعدام. دونك ولا غادي نكتب باغ اكزومبل لو جورنال دو سي سوفرانس، لو جورنال دونك هادشي اللي قرر يكتب de ses
souffrance. souffrance هي المعاناة الدراري. de ces souffrances. سي بون. وهنا انا جاوبت على جوج ديال لي كيسيون، فهمت النص علاش كيهضر. دونك غادي نوقف الفيديو حد هنا باش ما نطولش عليكم لا فيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتم، ولا بقيتي معنا حتى للتالي غادي تهبط لي كومونتير وتكتب لي سد انا بطل بقيت معاك حتى للتالي، وتسنى الفيديو والبارتي الثانيه راه غتكون في اقرب وقت ان شاء الله تعالى موراه ديريكتومون. نخليكم وعلى بركه الله، وما تنساش تبارطاجي الفيديو مع صحابك ودعمنا بجيم وبارطاجي وتعليق الى اخره. يلا الدراري، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وتهلاو في راسكم.